اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستفديك ونؤمن بك ونتوكل عليهك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونفشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار منحق اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد لما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا وفرجتنا لك الحمد بكل نعمة أن نمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل والمعافات بصدت رزقنا وكبت أدونا وأظهرت أمننا وجمعت خرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا ولك الشكر كثيرا كما ترجل كثيرا ولك الشكر على كل حال لك الحمد بجميع المحامد لا نحصي ثناء عليه أنت كما أثنيت على نفسك لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نسل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة حيث أنزلت إلينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسولك وشرعت لنا أعظم شرائع دينك وهديتنا لمعالم دينك الذي ليس به التباس وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس الحمد لله الصادق في قيله قل صدق الله ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين ولما ألزم وأوجب غير جاهدين ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين ولما ألزم وأوجب غير جاهدين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى زوجاته أمهات المؤمنين اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستفديك ونؤمن بك ونتوكل عليهك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونفشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحب اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد لما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا وفرجتنا لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو عدانية لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل والمعافات بصدت رزقنا وكبت أدو ونهاء وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا ولك الشكر كثيرا كما ترجل كثيرا ولك الشكر على كل حال لك الحمد بجميع المحامد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثميت على نفسك لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدويرا المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدويرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل المتعالي بعظمته ومجده الذي نسل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة حيث أنزلت إلينا خير كتبك ورسلت إلينا أفضل رسولك وشرعت لنا أعظم شرائع دينك وهديتنا لمعالم دينك الذي ليس به التباس واجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس الحمد لله الصادق في قيله قل صدق الله ومن أصدق من الله حديثا ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين ولما ألزم وأوجب غير جاهدين ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين ولما ألزم وأوجب غير جاهدين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى زوجاته أمهات المؤمنين